Salam alaikum. Dans cette vidéo, on va commencer la série de révisions de la macroéconomie. Aujourd'hui, on va discuter, les agrégats. Les agrégats sont des indicateurs à l'activité économique ديالنا واحد المؤشرات باش نعرفوا بهم كيفاش غادا l'économie في البلاد. كاين لي زاغريغا اللي عندهم علاقه بالانتاج كنسميو لي زاغريغا دو برودكسيون كاين لي زاغريغا اللي عندهم علاقه بلا كونسوماسيون بلا دوموند وكاين لي زاغريغا اللي عندهم علاقه بلا ريبارتيسيون سي بون نشوفوا دابا لي زاغريغا اللي عندهم علاقه بلا برودكسيون ونشوفوا اهم اغريغا لو بي اي بي برودوي انتيريور بروت الناتج الداخلي الخام. هذا واحد المؤشر كيشوف لك الانتاج ديالك داخل واحد المجال واحد التيريتوار ايكونوميك مثلا البي اي بي ديال المغرب او البي اي بي ديال تونس او البي اي بي ديال المغرب العربي. دونك نشوفوا التيريتوار المعين اللي بغينا نحسبوا فيه داك البي اي بي الناتج الداخلي الخام. كيفاش كنحسبوا؟ عندنا 3 ميثود: اوبتيك برودكسيون، اوبتيك دوموند او ديبونس، اوبتيك ريفوني. عطوني عقلكم مزيان، خصنا نفهموا لا لوجيك دي شوز. بي بي هو الناتج الداخلي الخام. دونك اللي بغينا نعرفوا كيفاش نحسبوه سولون اوبتيك برودكسيون غنجمعوا لي فالور اجوتي اللي درنا كاملين الشركات كاملين، صم دي فالور اجوتي مجموع القيم المضافه زائد الضرائب اللي كنخلصوا الدوله ناقص الدعم اللي كناخذوا من الدوله. دونك غيولي عندنا الفورمول صم دي فالور اجوتي بلس امبو نت دو سوبفونسيون واحد اس هنايا. دونك نت دو سوبفونسيون غنحيدوا منهم لي سوبفونسيون. عطوني عقلكم، ملي كنقول somme des valeurs ajoutées يعني نقدر نقول valeur ajoutée des secteurs agricoles valeur ajoutée des secteurs non agricoles. علاش كنقولوا في المغرب agricole non agricole؟ باسكو حنا في المغرب لو كا سبيسيفيك ديالنا لاغريكولتور القطاع الفلاحي مهم بزاف حيت كنسميو valeur ajoutée agricole، والشيء الاخر الصناعه والخدمات كندخلهم valeur ajoutée non agricole. او نقدر ناخذ تقسيم اخر valeur ajoutée des secteurs primaires secondaire tertiaire. ملي كنقول الصم دي فالور اجوتي المهم الفكره هي مجموع القيم المضافه. ندير لكم غابيل فالور اجوتي القيمه المضافه كيفاش كنحسبوها باسكو يقدر يعطيكم في التمارين تحسبوا لا فالور اجوتي هي لا برودكسيون او لو شيفر دافير رياليزي موا لا كونسوماسيون انترميديير. لا كونسوماسيون انترميديير هو الاستهلاك اللي كيدخل في الانتاج ماشي لا كونسوماسيون فينال. Cette vidéo est sponsorisée par Rabat Business School de l'Université internationale de Rabat. L'UR est la première université à délivrer des diplômes reconnus équivalents aux diplômes étatiques. Rabat Business School offre 3 bachelors, un programme grandes écoles et 5 masters spécialisés, à savoir Finance et économie appliquée, International Business, Supply Chain Management, Strategic Marketing and Digital, Human Resource Management. L'Université internationale de Rabat s'étale sur un campus de 30 hectares, contenant plusieurs bâtiments de formation, des sites universitaires, d'infrastructures sportives et de restauration. Celle-ci est accessible à travers un transport dédié aux étudiants. Enfin, 25% des étudiants de l'UR bénéficient de bourses d'études. Pour plus d'informations, veuillez contacter le numéro ci-contre ou bien visiter notre site internet l'urasc.ma. بحال الماتيغ بروميير اللي كنكونسوميو البوبليسيتي اللي كنخسرو مثلا اكسيتيرا اكسيتيرا. نشوفو دابا البي اي بي سولون اوبتيك دوموند. سولون اوبتيك دوموند غادي نشوفو البي اي بي ديالنا او اوبتيك ديبونس غنشوفو البي اي بي ديالنا كيفاش كيتصرف. البي اي بي ديالنا سوا نكونسوميو حنا الميناج سوا تكونسوميه الدوله سوا يكونسوميه الشركات. داكشي اللي كيبقى لنا كنصيفطوه على برا. دونك غيولي عندنا البي اي بي سولون اوبتيك دوموند هو الطلب الداخلي دوموند انتيريور بلس الطلب الخارجي الصافي دوموند اكستيريور نت. ركزوا معايا مزيان، بي اي بي هو دوموند انتيريور بلس دوموند اكستيريور نت. ولكن دوموند انتيريور ملي كتجي الدوموند انتيريور ملي كيجي الطلب الداخلي سوا كنكونسوميو حنا كنسميو دي سي اف. دونك تولي عندي دوموند انتيريور كتساوي ديبونس دو كونسوماسيون فينال يعني داكشي اللي كيكونسومي الميناج او اللي كتكونسومي الدوله او اللي كيكونسومي الجمعيات. حيت دي سي اف شنو كتساوي حتى هي dépenses de consommation finale كتساوي dépenses de consommation finale ديال l'administration publique زائد dépenses de consommation finale ديال الميناج زائد dépenses de consommation finale ديال
les institutions sans but lucratif, يعني الجمعيات etc. Donc نرجع للموضوع ديالنا قلنا البي بي selon optique dépense كيساوي demande intérieure plus demande extérieure net. Demande intérieure كتساوي dépense de consommation finale زائد formation brute du capital fixe زائد variation de stock. واش معايا لحد الان؟ دونك هاد لا بارتي demande intérieure هي هادشي كامل. نقدر نعطيكم في ليزيكزامان formation brute du capital fixe زائد variation de stock مجموعه في كلمه واحده اللي هي formation brute du capital. متفقين؟ نرجع PIB selon optique dépense هو demande intérieure. Demande intérieure كتساوي formation brute du capital fixe plus variation de stock plus dépense de consommation finale. هاد الجوج هادو FBCF plus variation de stock كنسميهم FBC. متفقين؟ هاد DCF راه هي الطلب ديال الدولة ديال الميناج وديال انستيتيسيون سون بوت لوكراتيف. واخا بلوس دوموند اكستيريور نت. شنو هي دوموند اكستيريور نت؟ هو لي زيكسبورتاسيون ناقص لي زامبورتاسيون، الصادرات ناقص الواردات. فهمنا الفورمول ديال البي بي سولون اوبتيك ديبونس. نشوفوا دابا سولون اوبتيك ريفوني، يعني البي اي بي ديالنا كيفاش غادي نقسموه او على من غادي نقسموه. البي اي بي ديالنا ساهموا فيه ناس خدموا، غنعطيهم سالير ولكن موالين الشكاره غنعطيهم سالير، لا غنعطيهم او بي او. شنو لو بي او؟ هضرنا عليه هو اكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون، بحال قلتو صيغه واحده الربح بلا ما كنشوفوا المشاكل الماليه. دونك غنعطيهم بحال قلتو الربح زائد الريفوني ميكس. ملي كنقول ريفوني ميكس بحال واحد لارتيزون كيصايب مثلا سيبا صنادل او شي حاجه، هو او ميم طون خدام وكياخذ لي بينيفيس ديالو، دوك كنسميهم عندهم ريفوني ميكس، يعني خدمته هو كيتخلص منها. زائد les impôts, on nomme les subventions, les impôts sur les produits, production et sur les importations. Donc le PIB selon optique, production, somme des valeurs ajoutées plus impôt net de subventions, selon optique dépenses, soit demande intérieure plus demande extérieure net, selon optique revenu, au salaire plus EBE, revenu mix plus impôt net de subventions. Puis là, on trouve les indicateurs qui ont à la répartition. ونشوفوا لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل RNBD. هاد RNBD شوف نبسط الامور، انت عندك 1000 درهم كتكونسوم منها واحد بارتي وكتيبارني واحد لا بارتي، يعني كتستهلك حاجه وكتخبي حاجه. كذلك حنا كاملين لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل فين كيمشي؟ سواء كيمشي في لي ديبونس دو كونسوماسيون فينال او كيبقى لنا في الادخار ايبار ناسيونال بروت. واخا هاد RNBD عنده فورمول اخرى راه هو لو PIB produit intérieur brut plus revenu et transfert net de l'extérieur. يعني الريفوني اللي كيوصلوا لنا ناقص الريفوني اللي كيخرجوا من البلاد كيتسموا RTNE revenu et transfert net de l'extérieur. خاصكم تفهموا لا لوجيك ديال هادشي باش يدخل لكم لي فورمول راسكم. نرجع ونشوف طو دانفيستيسمون. طو دانفيستيسمون يعني نسبة الاستثمار كيفاش كنحسبوها هو الاف بي سي او الانفستيسمون ناسيونال ديالنا ديفيزي بار لو PIB فوا 100. إلا خرج لك مثلا هاد الفورمول خرج لك 30%، كيفاش يمكن لك تكومونتي؟ غنقولوا ان الانفستيسمون ريبريزونت 30% من البي بي او لا ريشيس كريي. هاد البي بي كنسميو لا ريشيس كريي. واخا طو ديبار نسبة الادخار نفس اللوجيك، كنشدو لي بار ناسيونال بروت نقسموها على البي بي ونضربوها في 100. سي بون. دونك درنا اليوم اون ريفيزيون على لي فورمول ديال لي زاغريغا ماكرو ايكونوميك. نشوفوا من بعد دي زيكزارسيس اكثر باش تفهموا هاد الشابيتر. ديسي لا جو دي ا تري بيانتو.